Alors, on chauffe d'abord troisième hypothèse ou bien troisième situation. Mais qui connaît le chiffre d'affaires est régulier, mais le délai qui connaît unique, c'est-à-dire le chiffre d'affaires à tout العام مختلف. Par exemple, le chiffre d'affaires اللي عندي في le mois 1 ماشي هو اللي عندي في le mois 2 ماشي هو اللي عندي في le mois 3. C'est-à-dire qu'il connaît عندي irrégulière, يعني distribution ديال chiffre d'affaires عندي irrégulière. Et le délai qui connaît unique. Donc, fait l'exercice, une entreprise prévoit le chiffre d'affaires suivant en 1000 dirhams. Le délai moyen 60 jours et les chiffres d'affaires à l'hsab كل mois. Donc le mois 1 عطينا 100 000 dirhams. Donc 100 000 عطينا في l'exercice en 1000 dirhams. Donc 100 KDH 100 000 dirhams. عندنا في le mois 2 200 000 dirhams 200 KDH. Le mois 3 300 000 dirhams. Donc حنا غنخدمو بالكادياج. Donc في هاد الكا ملي كيكون عندنا هاد الكا كنرسمو واحد الطابلو كيكونوا فيه 12 ديال لي كولون و 12 ديال لي لين. يعني لي موا اللي عندنا في العام عندنا فيه 12 شهر. دونك كنديرو 12 لين و 12 الكولون. دونك باغ اكزومبل في لو موا 1 عندي لو شيفر دافير 100 000 درهم. دونك 100 كدياش. دونك نجي لجانفي وكنحط لو شيفر دافير اللي عندي اللي هو 100. قال لي لو ديلي موين 60 جور. دونك ملي غادي نحسب هذيك 60 جور غتعطيني في مارس. باغ اكزومبل الا حطيت انا هذاك 100 في جانفي في لو 1 جانفي مثلا حطيت 100 فهاديك لا ليتر بي زعما راه بي لا ليتر بي راه بي زعما فانا حطيتها في لو 1 جانفي في لو 1 مارس فغتكون عندي بي. دونك صافي. باغ اكزومبل في لو موا 2 عندي لو شيفر دافير 200. دونك غنحط فيفري 200 payer مثلا على 60 جور كما عندنا في ليكزارسيس فغتكون عندي payer في افريل. مثلا على ديك 200 اللي حطيتها مثلا في لو 5 فيفري فغتكون 60 جور غتجيني في لو 5 افريل. دونك جيسبر يكون هادشي كلير. باغ اكزومبل لو شيفر دافير اللي عندنا في لو موا 12 عندنا 1200. دونك 1260 جور فغتعطيني فيفري غتكون باي. دونك غنديرو لا سوم ديال هذوك لي شيفر دافير اللي عندنا في الطابلو. دونك باغ اكزومبل في جانفي عندي ديسمبر غتبقى لي 100. فيفري عندي 100 بلس 200 غتعطيني 300. في مارس غتعطيني 500 c'est-à-dire 200 بلس 300 زي 500 اي اكسيتيرا. اي غادي نشوف لونكور الكبير يعني لونكور ماكسيمال شحال عندي. لونكور ماكسيمال غيكون عندي هو 2500. يعني هذاك لو كليون il a besoin de 2500 KDH ou bien 2 millions 500 000 pour couvrir هذاك le besoin اللي عندي. Donc pour couvrir le besoin le client il a besoin de 2 millions 500 000. Donc هذا هو l'escompte commercial. Donc c'est facile ما فيش بزاف ديال لي calcul. J'espère تكون l'explication ديال هاد البارتي تكون كلير. Alors, avant de terminer cette vidéo, بغيت نوقف غير على واحد لو بوين في l'avance sur le marché public. Alors, هذا هو l'exercice ديال l'avance. كانت صيفطت لي واحد البنت واحد الفيديو ديال البروف ديال مسيو صلاح الدين. كان دار واحد لا فيديو خدم فيه كاع لي تيب ديال لي زوتوريزاسيون دو كريدي. صراحه واحد الفيديو زوين اللي خاصكم تشوفوه. شارح فيه داكشي زوين خصوصا الناس اللي باغا تخدم في الدومين بونكير وداكشي. شارح فيه داكشي زوين يعني غينفعكم حتى في لي زونتروتيان ولا في لي كونكور سوا ايكري ولا اورال. دونك زوين حاولوا تفرجوا فيه. دير ليكم فيه لافونس سور لو مارشي بوبليك. دير ليكم فيه ليسكونت كوميرسيال. دير ليكم je pense l'obligation cautionnée ودير لكم حتى الكريدي دوكيومونتير. دونك عطيك دير لكم كاع هادشي اللي كاين في لي زوتوريزاسيون دو كريدي شرحهم لكم في هاد الفيديو. دونك غنزلو لكم في لاشين ان شاء الله تفرجوا فيه. زوين فريمون زوين. غير هنايا واحد لو بوين على لافونس سور لو مارشي بوبليك. بالضبط في لافونس يعني شنو قال لنا هنايا في ليكزارسيس. قال لنا ان هذاك المونطون ديال لافونس غيتخاد ايميدياتمون ملي غنسالي ترونش. عندنا حنا 4 ديال لي ترونش وكل ترونش في 3 موا سكيفي في مارس ملي غنسالي ترونش فهما غيعطيني هذاك لافونس. اون فوا غنسالي انا هذاك الترونش فانا غناخذ لافونس اللي هي 7 مليون دو درهم. دونك الترونش غيسالي عندي في مارس نورمالمون في مارس خصني ناخذ لافونس اللي هو 7 مليون دو درهم. فريمون ما عرفتش البروف علاش دار لكم المونطون ديال لافونس في افريل. صراحه ما عرفتش علاش. وهنايا
يعني انا الكوريجي ما كنجيبش حاجه من راسي، كنخدم داكشي اللي كان كيخدم معنا داك العام. هاد الفوتو خديتها من البوليكوبي ديال داك العام، هذا هو الكوريجي ديال لافونس سور لو مارشي بوبليك اللي كنا كنخدموا به داك العام. يعني المونطون ديال لافونس كان حطوا لينا في مارس، وداكشي اللي كان مفهوم في ليكزارسيس. يعني قلنا طرونش غيسالي في مارس، نورمالمون في مارس غيكون المونطون ديال لافونس. هاد العام داروا في افريل، ما عرفتش علاش، دونك ليكزارسيس بقى هو نفسه، بدل غير الريغلومون. نورمالمون كان كاتب لينا حنا واقيلا 30 جور، نتوما دار لكم 40 جور، دونك بدل غير الريغلومون، بدل ليها الوقت ديالها. اما المونطون ديال لافونس فقال لك غادي اون فوا غيسالي طرونش فغتاخذوا دوك لافونس. دونك نورمالمون حنا هادشي باش خدمنا، مي هو حطها في افريل. و بيان سور مع قال لكم 40 جور لو ريغلومون، دونك راه غيحطوا في ماي. دونك ريغلومون ماشي مشكل، ولكن عندنا مشكل في لافونس. دونك غنزل لكم الفيديو شنو هو داير فيه. شوفوا هو البروف شنو داير، بيان سور غادي تتبعوا بيان سور البروف شنو داير. دونك ما تحطوش المونطون ديال لافونس في مارس، حطوه في ابريل. سولوه علاش. نورمالمون لافونس راه قالك خاص يتخاد ايميدياتمون، دونك خاصو يتخاد في مارس ماشي في افريل. سولوا البروف علاش. دونك هذه هي اللي بغيت نقول لكم. الوغ كونسيرنون لي بارتي اللي باقي لينا، كان باقي لينا لوبليغاسيون كوسيوني وباقي الكريدي دوكيومونتير. الوغ ما غنديرهمش معكم. الفيديو اللي غنزل لكم فيه راه فيه لوبليغاسيون كونسيوني والكريدي دوكيومونتير، شرحهم بروف مزيان وزعما فاسيل، زعما ما غيحتاجوش يعاودوا يشرحوهم لكم شي واحد. دونك سي فاسيل، حاولوا غير تشوفوا داك الفيديو، راه زوين فريمون زوين. فيه الكريدي دوكيومونتير، فيه لوبليغاسيون كوسيوني، فيه لافونس سور لو مارشي بوبليك، فيه لي سكونت كوميرسيال، فيه ديكوفيرت دو لا كاس. فريمون واحد الفيديو اللي هو زوين. دونك حاولوا تفرجوا فيه. دونك غنكونوا سالينا البارتي. دونك لا حاولتوا كملتوا هذوك لي دو بارتي، غنكونوا سالينا كاع لي بارتي اللي كنت قلت لكم غنخدم معاكم. الوغ غيبقاو عندنا لي زيكزامان. دونك لي زيكزامان غنحاول نخدم لكم 3 حتى ل 4 ماكسيموم، يعني 4 ديال لي زيكزامان غنحاول نخدم، يعني الاخرين ديال 2018 2019 راتراباج و بيان سور نورمال. الوغ جيسبر نكون فاتكم، واخا غير بشويه حاولت نوضح لكم داكشي اللي ما وضحتش لكم في الكور. وبيان سور لا خاصكم شي حاجه، خاصكم هكا شي اكسبليكاسيون داكشي، راه عندكم نيميرو ديالي ديال الواتساب، ماشي مشكل. راه اي واحد يعني كيصيفط ليا كنحاول ندير ايفور باش كنجاوب كل واحد، كنحاول نجاوبو. الوغ الناس اللي صيفطوا ليا ليكزارسيس ديال سيكاف، دونك ان فوا ان شاء الله غنسالي الكوريجي ديالو فغنبارطاجيه معاكم. دونك ان فوا كنسجل شي بارتي كنبارطاجيها معاكم. الوغ كيف ما قلت لكم ما غنخدمش هذوك لي دو بارتي ديال لوبليغاسيون كوسيوني وديال الكريدي دوكيومونتير، شرحهم البروف في الفيديو مزيان. الا ما فهمتوش شي حاجه ما فهمتوهمش ماشي مشكل، نقدر ندير شي فيديو هكا نشرح فيه داكشي اللي ما فهمتوش في هذوك لي دو بارتي. دونك باقي ليا شي 3 حتى ل 4 كيسيون كانوا الناس اللي سولوني على في لي برودوي دو بلاسمون. الوغ غنديروا عاوتاني ان شاء الله شي فيديو اخر مني نخدم باغ اكزومبل نبغي نخدم مثلا شي اكزام. غندير كل قبل ما نبدا نخدم اي اكزام، زعما اي كاستيون جاتني شي كاستيون زوينه فغنولي نقولها في الاخر ولا في الاول ديال الفيديو قبل ما نبدا. دونك مني غنبغي نخدم بعدا سيكاف عندي واحد 3 كاستيون على لي بلاسمون، وعاد غنمشي ان شاء الله نخدم عاد غنمشي ان شاء الله نبدا كوريجي في لي زيكزامان. دونك فوالا هادشي اللي كاين اليوم. بون كوراج، ودائما كنقول لكم بريباريو ماشي باش تفاليديو. دونك حاولوا تشوفوا قدام، حاولوا ماشي غير الناس اللي باغا دير ماستر، راه حتى لي زونتروتيان. يعني ملي كيكون شي اونتروتيان راه كيسولوكم حتى على هادشي، خصوصا مثلا اللي كان عارف مثلا باغ اكزومبل الا مشيتو للضمون بونكير راه اكيد غيسولوكم، غيقول لكم مثلا شنو هو الفرق ما بين لي زانتيري بريكونتي لي زانتيري بوست كونتي. راه كيسولوا، راه فريمون كيسولوا لهادشي، زعما ماشي تقولوا لا راه غنقراوه صافي لا هادشي كنقراو لا علاقه لا، راه كيسولوا والله الا فريمون كيسولوا. يعني انا نيت كندوز واحد لونتروتيان في البي ام سي وحاطين لينا في لونتروتيان حاطين لينا لي زانتيري بريكونتي ولي زانتيري بوست كونتي، حاطين لي فورميل ديالهم. الوغ حاولوا تبروفيتيو هاد الوقت نيت وبريباريو، ما خاسرين والو. دونك بريباريو باش تزيدوا لقدام وماشي باش تفاليديو ب10 وتوقفوا. وبون كوراج.